مرحبا، شكرا للجميع على مشاهدة الفيديوهات السابقة وعلى الاشتراك والتعليق والإعجاب، وأسعدني تفاعلكم، وأتمنى الفيديو الجديد ينال إعجابكم. رحلتنا مشي بالسيارة مثل العادة. أنا نزلت من ساحة الجمارك باتجاه ساحة الأمويين ومتجه نحو جسر فيكتوريا، وبدي أطلع أتمشى شوي على جسر الرئيس حتى نشوف منظر الشارع من الأعلى. هذا الشارع اسمه شارع شكري القوطلي أو شارع بيروت، أو حتى في ناس بيسموه شارع الاستقلال أو شارع المعرض، لأن من هون كان نشوء معرض دمشق الدولي واستمر مدة طويلة بهالمكان. اليوم حديثنا عن جسر فيكتوريا. لا، مو الجسر اللي ظاهر بالصورة. هذا الجسر أخذ الاسم فقط بسبب وجوده بالمكان اللي اسمه جسر فيكتوريا. يلي بدي أحكي عنه جسر قديم بين ضفتي بردة، وقت كان بردة مكشوف كان خشبي وصار معدني بعدين اسمنتي، والمسافة بيني وبين جسر فيكتوريا حوالي 250 متر. كل متر بالمنطقة في ملايين الحكايات. على يميني في المتحف الوطني وتكية سليمانية، وخلفها سوق الصناعات اليدوية، وبعدها في وزارة السياحة، وبعدها محلات وفنادق وسينما دمشق وفندق سميراميس. وعلى يساري في حديقة الأشجار المنحوتة واسمها سابقا المنشية، وفندق الفور سيزون، وبعده طلعة التجهيز، ثم حديقة الجلاء. بالمناسبة بهني الكل بذكرى الجلاء واستقلال سوريا بعد معاناة كبيرة وشهداء وضحايا، وبتمنى زوال كل احتلال عن أرض سوريا الحبيبة. أما قصتنا اليوم فالقصة بتطرح تساؤل إنه ممكن يكون عند الإمبراطورات كيد، يلي بيسموه كيد نيزا. في عام 1898 زار سوريا إمبراطور ألمانيا ويليام الثاني، يلي العرب بيلقبوه غليوم، ومعه زوجته أوغاستا فيكتوريا. وكون سوريا كانت تحت الحكم العثماني، وكون العلاقة جيدة بين إمبراطور ألمانيا والسلطان العثماني، فقد كان استقبال الإمبراطور وعائلته في دمشق من أفخم الاستقبالات وأفخرها، وأغلب سكان الشام شاركوا بالاستقبال. وكمان في قصة دمشقية مروية طريفة صارت أثناء الزيارة. القصة بتقول أثناء استقبال أهل دمشق للإمبراطور وزوجته، كان مع الواقفين للاستقبال رجل اسمه أبو الخير تلو، ومعه حمار أبيض جميل ومزين بالخرز الملون. أثار الحمار انتباه الإمبراطورة، فطلبت من زوجها أن يطلبوا من ملك الحمار حتى تاخده معها لبرلين. وطلب والي دمشق وقتها مصطفى باشا من أبو الخير تلو إنه يهديهم الحمار، فرفض، والجميع تفاجأ من الرفض، فطلبوا منه شراء الحمار فرفض. وسأل الإمبراطور شو سبب رفضه. قال أبو الخير عندي 6 خيول عربية أصيلة، لو أردت بهديك إياها، لكن الحمار ما بعطيه لحدا أبدا. سأل الوالي عن السبب فأجاب إذا أخذوا الحمار لبلادهم فستكتب عنه جرايد الدنيا كلها، وسيسأل الناس من أين هذا الحمار، فيقولون من الشام، ويصبح الحمار الشامي حديث وسخرية لكل الناس، لأنهم سيقولون ألم يجد الإمبراطور وزوجته في الشام شيئا أعجبهم غير الحمار، لذلك لن أهديه ولن أبيعه. ويقال أن الإمبراطور أعجب بجواب وضحك الجميع، لذلك أهداه وساما رمزيا. وبظن كتار يلي شافوا مسلسل أهل الرأي من تأليف أحمد حامد وإخراج علاء كوكش، يلي فيه رضا الحر ابن الحرة والزعيم أبو الحسن. المسلسل ذكر قصة تجهيز دمشق من أجل استقبال الإمبراطور غليوم وزيارة غليوم لدمشق. وضع غليوم أثناء زيارته لضريح صلاح الدين إكليل ذهبي من الذهب الخالص، وكان غليوم أول إمبراطور يزور دمشق سلميا بدون دماء، وحبه الشعب السوري. ومنتابع قصة الزيارة. نزل الإمبراطور ومن معه فندق بدمشق ضخم، وهو من أجمل فنادق السلطنة، مبني على الطراز الأوروبي على شكل هرمي من الخارج، ومن الداخل طراز شرقي للغرف قناطر وأقواس. والفندق بيتألف من 100 غرفة
على 4 طوابق، وفي تراس بيطل على ضفة بردة، وإطلالة جميلة على بساتين كيوان والربوة. وكان مالك الفندق الخواجة بسراوي، واسم الفندق فندق بسراوي. وبعدها انتشرت القصص بالصحف الألمانية والنمساوية عن زيارة غليوم لدمشق، وزيارته لقبر صلاح الدين وللمسجد الأموي، وكانت زيارة جميلة جدا عن سحر الشرق بالنسبة للأوروبيين. وقرأت الخبر إمبراطورة بريطانيا والهند فيكتوريا قررت إنها تزور دمشق. شو بس أوغوستا فيكتوريا زوجة غليوم بتروح لدمشق، أنا بدي روح كمان. في تلك الفترة تم بيع الفندق إلى الخواجة بيترو بيلوفيتش، وأول عمل عمله غير اسم الفندق إلى اسم فندق فيكتوريا الكبير، تيمنا بمجيء إمبراطورية بريطانيا والهند، وأجرى عليه تحسينات وتعديلات بتناسب الإمبراطورة. وحتما وتلقائيا صار اسم الجسر على طرفي بردة جسر فيكتوريا، الجسر القديم. ويمكن من الصعب محي الاسم من ذاكرة الناس، مثل قصة عرنوسي اللي حكيناها بالحلقة السابقة. مكان وقوف دراجة شرطة المرور هو منتصف جسر فيكتوريا. البناء المقابل هو البناء الذي شيد لاحقا على أرض بناء فندق فيكتوريا، ويسمى بناء الحائط. بالقصة أشياء لازم نعرفها. إمبراطورة بريطانيا والهند فيكتوريا ما أجت لسوريا وتوفت عام 1901. تم تغطية نهر بردة بالإسمنت كسبا للمساحات. الإكليل الذهبي الذي وضعه الإمبراطور ويليام غليوم على ضريح صلاح الدين سرقه لورانس العرب عام 1918، واعترف وقال إنه سرقه لأن صلاح الدين لم يعد بحاجة إليه. في جروب على الفيسبوك عاملينه اسمه ذاكرة مكان، بحب إنكم تزوروا الجروب، واللي بده يشترك أهلا وسهلا. الهدف من الجروب إنه نعرف آرائكم ونعرف وين بدكم نروح رحلات، وإذا عندكم قصص بتخبرونا ونتشارك. اشتركوا بالقناة وتفاعلوا معها، وشكرا لكم متابعين، نراكم لاحقا.